السلام عليكم. بداية المقطع، قبل كل شي شباب، انا حاب اسوي لكم مسابقة طبعا على package القنطرة او حسب ال package اللي انت تحبه، تركيا او القنطرة او البرازيل. فمجرد تعلق باسم حسابك باللعبة يعني، وانا راح اختار واحد من التعليقات بعد 24 ساعة، وان شاء الله تكون فايز. وان شاء الله دائما فعاليات، فعل الجرس واشترك بالقناة، وان شاء الله دائما فايز. فحاليا ناخذكم ويا ال package. طيب، اكو هواي ناس تسأل على package الارجنتين، فاليوم حبيت اشتريه واجربه لكم. فاشترينا package الارجنتين وخلصنا من عده. يعني package شكليا هو ممتاز ولواعيبه يعني هواي، فناخذ نظرة عليه ونجربه. نفس ما تشوفون حبايب، هاي خطة الأرجنتين، ولكن اللي يريد تطويرة ميسي 106، إذا طوره auto راح يوصل 105. لازم عندك المدرب تشابي ألونسو حتى يوصل 106. فهذه التطويرة اخذ لها screen، واذا حاب تطور ميسي على تطويره هاي اللي انا مطورها يوصل 106، غير تطويره لا، راح يبقى 105. فهسه شنو؟ ندخل game. طبعا اللواعيب شكليا فاشلين باستثناء ميسي، لكن سعره جدا جدا مناسب ومبينة نسخة ممتازة، فراح اجربها وياكم. ندخل game ونشوف الوضع. لذلك جتي هجمة ميسي، فنشوف السرعة. السرعة يعني مبينة ممتازة، زين السرعة. خلينا نشوف ال R2، ناخذ R2. تعال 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 زيادة، تعال تعال تعال، shoot. R2 يعني صدق جهنمية، خاصة اللي بال division راح تفيده ال R2 حيل. ناخذ هجمة ثانية، نشوف، نشيك الوضع اكثر بعد. كذلك هجمة ثانية، ليو ميسي. يلا ابو تياغو، تياغو، شوف لنا ال R2 مالتك، shoot. يعني انا ما كنت تشوفون قدامكم ال R2 شنو. الصراحة لاعب اسطوري، يعني بالنسبة لسعره لاعب اسطوري جدا. مرة ثانية هجمة ميسي، لحظة، shoot. اوه والله لاعب عجيب الصراحة، يعني مش اقول لكم قليل، يعني دا تشوفون انتو بعينكم ال R2 شنو عنده. يعني عالمي عالمي الصراحة، يعني ما توقعت هاي النسخة يصير بيها هيج R2. R2 نجحت، نشوف الرابعة، اتوقع تنجح، ما تنجح؟ تنجح تنجح، shoot. اوه نجحت. صار يعني لاعب ما اعرف شو اقول لكم، يعني اربع مرات R2 يجيبها، اربع مرات. لحظة، خلي بالله المرة نجربه بال shoot العادي. شوف، نشوف نشوف. والله سرعة ممتازة. لا، ما جتي. حاول مرة ثانية بال shoot العادي، اتوقع تجي، ما تجي؟ تجي، ما تجي؟ يعني زين بال shoot العادي. نشوف هاي ال R2، انا اتوقع بال R2 افضل من ال shoot العادي. شوف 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 شوف، shoot. اوه والله يعني الصراحة يا شباب نسخة اسطورية، كلش اسطورية، يعني حرامات تفوتك، حرامات تفوتك هاي النسخة. وهذا الهدف اللي راح يجي هو الهدف الختامي. نشوت R2، يجي او ما يجي؟ واتوقع يجي. هدف هدف هدف. يا اخي نسخة يعني ما اعرف شنو، ما اعرف، ما تنوصف. يعني ما توقعت، ما توقعت، يعني نزلوا له ذيك النسخة الثانية مو هيك ال R2 مالته. هاي نسخة يعني صدق full full. وشباب، بنهاية المقطع أتمنى عجبكم المقطع. أنا أقيم هذا ال package 10 من 10، بالنسبة لسعره نسخة جدا خرافية. وإذا عجبك المقطع like، اشتراك، وهاي سوالفك. ما عرفت نايمين أو قاعدين، بالتالي ال package كلش زين. أنا ما